السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا الحمد لله توحشتكم بزاف بزاف بزاف. شكرا على رسائلكم، شكرا على كمية الحب، على دعاويكم، شكرا لانكم تفهمتوني بلي ماشي ما حبيتش نقول لكم وشنو المرض، ولا تفهمتوا انه الحالة النفسية تاعي دوكا مازال ما رانيش واجدة. ربي يحفظكم، دائما واقفين معايا، دائما متفاهميني parce que نتوما صح خيات. ربي يحفظكم ان شاء الله، الله يعطيكم الخير، قولوا امين. ما تنساوش تبداو لي هاد la vidéo ب j'aime. عبالي ماكم فاهمين والو في الفيديو تاع اليوم، choc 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 choc. المهم بداو لي الفيديو ب j'aime، ما تنساوش هكا باش تدعموني وديروا لي courage باش نكمل لكم. كاين فيديوهات بزاف حنشاركهم معاكم هكا باش تشوفوا كل حاجة راهي تتبدل في حياتي، علاش كيفاش، ما راح نخبي عليكم والو. c'est vrai غبت بزاف الفترة اللي فاتت، mais الصحة تاعي كانت بزاف متدهوره و même دوكا كي راني نصور لكم ما عنديش بزاف مقاطع، parce que قلت لكم والله العظيم غير كون شفتوا حالتي كيفاش كنت غير بين السبيطارات ما نقدر نشد تليفون. يا ودي ربي عالم، كل واحد مريض ربي يشافيه ان شاء الله، قولوا امين. donc كنت نصور ال max تاع ال max. هنايا البنات جا الوقت اللي نخرج من داري، الرحلة عيطت. والله العظيم راني نشوف في الفيديو وما نكذبش عليكم، ما لحد الان مانيش مامنه، parce que الدار هذه باش يكون على بالكم كنت déjà قلت لكم بلي هذه الدار داري، يعني ما رانيش كاريتها ولا يسمى jamais في حياتي درت في بالي بلي حنرحل، ما درتهاش كامل في بالي، يسمى كنت مستابيليزيا في حياتي كل حاجة. بصح كل حاجة بالمكتوب. شتو الدنيا هذه والله يا البنات ما راكم عارفين واش راهم مكتب لكم. donc كان لازم نرحلوا بحكم الخدمة تاع راجلي. دوك ان شاء الله الفيديو الجاي تعرفوا وين رحت. Donc كان لازم نرحلو، ما كانتش كامل في وقتها parce que كنت هذاك وين جاتني، هذاك وين بدا المرض ديالي، هذاك وين كنت كيما نقولوا نسويفي، نحوس نفهم شنو هو المرض. كنت مازال ما درتش l'analyse تاع الظهر، كيما نقولوا كانوا باش تدخلي ديري هذوك les analyses كانوا يقولوا لي تقعدي hospitalisée. كانت تشوفوا كنت بزاف مخلطه، كنت في واحد الحالة على بها يا البنات. يعني غيابي تاع 4 شهور وشهرين ما بين الانستغرام ويوتيوب ماشي غير هكاك، يعني الظروف اللي جزت عليها غير ربي اللي عالم، والحمد لله. شوفوا دائما نحمدوا ربي parce que ربي يحب لنا غير الخير. وهذا الفيديو حبيت نشارككم اللقطات اللي صورتهم لكم من الرحلة ديالي. ما صورتش بزاف، قلت لكم ما كنتش مليحة، والحمد لله يا ربي كانوا معايا دارنا. شوفوا ماما نشكرها بزاف قد ما نشكرها هي وخياتي وقليل عبالكم. شوفوا 4 شهور ما خطاونيش، شتو ما خطاونيش، الله يعطيهم ان شاء الله يمنيهم ويفرحهم، وكامل اللي وقفوا معايا. شوفوا في الرحلة كامل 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 جاوني، كانوا هنا خالاتي، كانوا هنا لواساتي، كانت هنا عجوزتي، كاع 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 يا البنات والله ربي يحفظهم ان شاء الله. ما ننساش خالتي تاني تاع اجي، هي والزوج ديالها خيرهم تاني ما ننساش طول حياتي. ربي يحفظ كل واحد وقف معايا، كل واحد سقسى عليا. vraiment في هاد المرضى هادي عرفت بزاف، كيما نقولوا الناس اللي تحبك، الناس اللي تخاف عليك، الناس اللي توقف معاك، parce que وقت الشدة اللي تقدري découvrir. فهمتوني البنات؟ والحمد لله الحمد لله الحمد لله. هنا راني نوري لكم اللي راكم رايحين ترحلوا كيما انا اول مرة نرحل، تقريبا هذه ثاني مرة في حياتي كامل. اول مرة وقيل كان في عمري 13 ولا 12 ولا، كان بابا غير كيما بنا ورحلنا، كنت صغيرة شوية، donc كانت ماما هي اللي دارت كلش، ما نشفاش بزاف، يعني ما شاركتش في الرحلة تاعها ولا ما نعرفش. donc هذه نعتبرها اول مرة، ما نعرفش شنو هي الرحلة، شحال صعيبة، ما قلتوليش. اللي راكم كل عام ترحلوا، اللي راكم مع الكرا، والله ربي يقدركم وربي يرزقكم ان شاء الله بالدار اللي راكم تحلموا بها يا ربي، قولوا امين. donc وريت لكم هذاك ال rouleau اللي رانا نغلفوا به هنا الصالون. انا ننصحكم par rapport l'expérience تاعي، attention ديروا زعما drap ولا ديروا اي حاجة خفيفة وخلاص تغطوا، لا لا، ديروا هذاك الورق الشفاف هذاك يتباع عند المكتبات، تلقاوه le prix تاعو je pense ماشي غالي. رولي به كامل هذاك ال fauteuil تاعك، شوفوا كيقول لكم ما يصرالو والو، برك doubler. الحق تاع ربي الحق لي الصالون تاعي، ما به والو الحمد لله. هنا تاني بالنسبة للفريجيدير بالك. الزجاجات كامل نحيهم، وتاني ديريهم بهذاك ال rouleau سكوتشيهم على جهه. وكيما هنايا شوفوا باش ما يطيحوليش les étagères هادو، كيما الزجاجة التحتانيه، واش يقولوا القجر التحتاني، كلش درتوه بال scotch، malgré من بعد عياني شوية سكوتش، بصح معليش، ديت كل حاجة بلا ما تتكسر لي. وغلقت الفريجيدير تاني بالسكوتش، ومن بعد تيك زدنا غلفناه كلش، غلفناه بالورق الشفاف هذا، وقيله داولي كاش 4 رولوات هكاك كبار. الطابله كيف كيف درناها بالجرنان لتحت، درت لها toile cirée تاعها من الفوق وزدنا غلفناها من الفوق. خفت عليها parce que جاية زجاجة في الوسط اذا تعرفوا ياكم شايفينها. تاني خفت لا يتنجروا لي الكراسه، كلش غلفوه البنات. attention زعما تبعتوهم غير هكاك ولا غير تخافي، يعني الحاجة الواحد يستحفظ على حاجته باش تضاين معاه سنين وسنين. ال machine à laver كيف كيف غلفناها بهذاك ورق الشفاف. دوزان البنات لما درتهم في الكراطن باش نتفاهموا، جبت الكراطن، جبت الجرنان، خدمنا كل حاجة بالجرنان والسكوتش تاني باش ما يطيحوش ما يتكسروش. كتبنا في الكراطن كل حاجة اكتبي عليها attention زعما ما تكتبيش parce que من بعد راكي رايحة شوفي كي نقولك ما تلقايش راسك. كل كرتونة كتبنا وشنو زعما تاع الكوزينة كتبنا cuisine، تاع كيما الفراش درتو presque في les sachets، كيما واش يقولوا لهم الحوايج درتهم تاني، الحوايج les draps كامل درتهم في الكراطن. هما الكراطن يدو شوية البلاصة par rapport les sachets. المهم سلكنا راسنا parce que كانت عباكم رحلت وقيله في فترة صغيرة، سمانه 10 ايام هكاك même pas. donc vraiment يا البنات ما كاش كاين وقت كبير كبير كبير. نص الدوزان خليته في داري، ما ديتش كل حاجة، ديت الحاجات اللي vraiment نسحقهم، والحاجات اللي كيما نقولوا اللي ماشي nécessaires، وكل حاجة كيما les draps تاع الصيف وكاين حاجات تاع البنات et tout خليتهم، ما ديتش كل حاجة، خليتهم حتى ان شاء الله، يا نعاود نطلعهم يا نخليهم في الدار مغلوقه وخلاص. voilà هذه هي هامليك الدوزان كيفاش la chambre تاعنا ديمونطيناها. يا ودي الدنيا كانت مرونة مرونة والغاشي وراكي شوشيتا. المهم يا البنات وش نقول لكم، كانت صعيبة صعيبة وش بكيت على داري. قد ما نحكي لكم، عبايش جاتني شغل خليت بنتي، خليت حاجة من قلبي. عندي les souvenirs بزاف شابين من في داري هادي، وكل وحده تعز عليها، même كنت تكوني كاريتها هذيك الدار وسكنتي فيها فترة طويلة راح تعز عليك، يعز عليك كل حاجة جوزتيها في هذيك الدار. donc واش نقول لكم، والله العظيم خرجت كيما نقولوا نشهق. وش بكيت وش بكيت ما نحكي لكمش. ودعت داري وقلت هذا هو المكتوب، ان شاء الله يا ربي تكتب لنا غير الخير، وان شاء الله العام الجديد يكون عام خير علينا كاع كيما رانا يا ربي. هنا كنا في خلاص هادو اللقطات الاخيرة في الدار. كان جا الكاميو خلاص بدينا نفرغو في الدار، بديت نطفي في الضواء بواحد الاحساس. شوفوا الكوزينة فرغت كامل، حبطوا كل حاجة. وفي هذا النهار كنت خرجت من بسكرة، نشكر بزاف ناس بسكرة parce que ناس كرامة، ناس ما شفت منهم غير الخير، ناس تعلقت بهم بزاف بزاف، جوزت بزاف يامات لتما و jamais حسيت روحي زعما برانيه ولا. donc تحية مني انايا كبيرة كبيرة الناس بسكره. وكانت هذه هي الفيديو تاعنا تاع اليوم، شاركتكم كل حاجة، حطينا كل حاجة في الكاميو، توكلنا على ربي للولاية جديدة ان شاء الله. الفيديو جديدة، الفيديو الجاية نشارككم كل حاجة من داري جديدة، وين رحنا، وش من ولاية. نتوما قولوا لي في les commentaires واش تتوقعوا واش من ولاية رحنا لها، وربي يحفظكم ويعطيكم الخير. ما تنساوش ال j'aime و les commentaires، نحبكم، سلام.